السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. في هذا التمرين سنحاول إن شاء الله أن نشرح درس في الجذور المربعة، ثم سنعطي بعض الأمثلة التطبيقية. إذا نبدأ على بركة الله. عندنا جذر أ على ب تساوي لنا جذر أ على جذر ب. جذر واحد على أ تساوي لنا جذر واحد على جذر أ. جذر واحد هي واحد على جذر أ. جذر أ على ب، جذر أ كاري على ب كاري تساوي لنا أ على ب. جذر أ و ب تساوي لنا جذر أ و جذر ب. جذر أ كاري و ب تساوي لنا هنا أ جذر ب. جذر ديال أ تساوي لنا جذر ديال ب، هذا يعني تكافئ أ تساوي لنا ب. جذر أ على ب هي جذر أ على جذر ب. جذر واحد على أ، الجذر ديال واحد على جذر ديال أ اللي تساوي لنا واحد على جذر ديال أ. الجذر ديال أ وكاري على ب وكاري هي أ على ب. جذر ديال أ ها أ فوا ب هي جذر أ وجذر ب. جذر أ وكاري فوا ب هي أ. هادو أ هادي جذر ب. جذر ديال أ تساوي لنا جذر ب تعني أ تساوي ب. إذا غادي نعطيو بعض الأمثلة تطبيقية. جذر ديال ثلاثة على ربعة تساوي لنا جذر ديال ثلاثة على ربعة هادي هنا عندنا جذر ثلاثة على ربعة. غادي نطبقو عليها، غادي نشوفو هنا قاعدة نطبقو عليها هاد القاعدة هادي. تساوي لنا هنا شنو عندنا جذر أ على ب هي الجذر ديال أ اللي الفوقاني على الجذر ديال ب التحتاني. هنا غادي نديرو جذر ثلاثة على جذر ربعة. جذر هنا جذر ثلاثة و جذر ربعة شنو هي؟ يمكن نكتبوها على شكل قوة،
هي جوج وكاري، 4 هي جوج وكاري على شكل قوة تتساوي لنا جذر 3 على أكاري. أكاري مع الأكاري تتمشي تتبقى لنا جوج. هنا نزيدو واحد جوج قاعدات. وعندنا جذر أ وكاري تتساوي لنا هي أ، وكاري هي أ. وعندنا دابا نعطيو واحد المثال آخر. عندنا جذر 9 على 4. شنو تتساوي لنا جذر 9 على جذر 4؟ هاد جذر 9 هادي شناهي؟ هي 3 وكاري على جذر 4 جوج وكاري تتساوي لنا هادا. غادي نشوفو شنو طبقنا. أنا مثال هذا طبقنا. أولا عندنا جذر 9 على 4. جينا هنا درنا هاد القاعدة ديال جذر أ على بي. درنا جذر أ على جذر بي اللي هي كما تتشوفو جذر 9 على جذر 4. جذر 9 على جذر 4 هي 3 وكاري، وجينا هادي كتبناها على شكل قوة. حنا تنعرفو بأن الجذر ديال شي حاجة أكاري تتساوي لنا أ. إذا هو 3. هنا غادي تساوي لنا 3 وهنا غادي تساوي لنا جوج. هي 3 على جوج. دابا غادي نديرو جذر 1 على 4. هاد جذر 1 على 4 نشوفو هنا قاعدة غادي نطبقو عليها. نطبقو على هاد القاعدة ديال هادي غادي تساوي لنا جذر 1 على جذر 4 اللي تتساوي لنا 1 على جذر 4 اللي تتساوي لنا 1 على جذر جوج وجوج اللي تتساوي لنا 1 على جوج. الجذور المربعة. دابا غادي نطبقو ديال الجداء. غادي نديرو مثلا 3 فوا 4 تتساوي لنا هادي جذر 3 فوا جذر 4. هادي طبقنا عليها قاعدة ديال الجداء. جذر 3 فوا 4 وهادي جذر 3 فوا جذر جوج وجوج اللي تتساوي لنا هي جذر 3 فوا جوج اللي تتساوي لنا جوج جذر 3. هادي طبقنا عليها
القاعدة ديال هاد الجداء هذا جذر ديال أ فوا بي هي جذر ديال أ فوا جذر بي. جينا حنا درنا هنا جذر 3 فوا 4 هي جذر 3 فوا جذر 4 اللي تساوي لنا جذر 3 فوا جذر 2 أس 2 اللي تساوي لنا 2 تدمسي. قلنا جذر شي حاجة أو كاري ها هي. غادي طبقنا على هاد القاعدة هادي وهاد القاعدة طبقنا عليها هاد القاعدة مع هاد القاعدة هادي مع هادي وزدنا هادي. الآن غادي نديرو واحد المعادلة اللي نشوفو فيها الطريقة ديال الحل ديال هاد المعادلة هادي. عندنا مثلا جذر 3 إكس تتساوي لنا جذر 4. هاد جذر 3 إكس حل المعادلة. هادي شناهي؟ غادي ندخلو هنا أو كاري جذر 3 إكس أو كاري وهنا تساوي لنا جذر 4 عفوا هادي غلط. غادي نديرو هنا غادي نديرو جذر 3 إكس تتساوي لنا جذر 4 شناهي؟ تتساوي لنا جذر 2 أس 2 اللي تتساوي لنا 2. 3 إكس تساوي لنا 2 أو كاري تتساوي لنا إكس تتساوي لنا 2 أو كاري على 3 تتساوي لنا 4 على 3. إس إيكال 4 على 3 هذا هو إس. الآن نسينا كواحد القاعدة نزيدو كقاعدة جذر أ إيكال بي تدكاف أن أ إيكال بي أو كاري. هاديك قاعدة أخرى. من بعد جذر أ إيكال جذر بي تمبليك أ إيكال بي. نزيدو واحد المعادلة أخرى. مثلا عندنا جذر 3 إكس تتساوي لنا جذر 3